لانه انسانه عزيزه عليا ومحبوبه عندكم كاع، جات عندي زيارة، ولكن هذاك ال vlog ما راح نحطها لكم هنا، راح نحطها لكم في la chaîne الزوجة. la chaîne الزوجة وين تلقاو.